السلام على أمير المؤمنين. وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. أرسلت في طلبي. كيف حالك يا أماه؟ بارك الله فيك، بخير والحمد لله. وكيف رضاك عني يا أمي؟ وكيف يكون قلب الأم على ولدها إلا الدعاء له بالتوفيق والسداد بكرة وعشية. طال الله في عمرك وأخذ بيدك لما يحبه ويرضاه. قلت لنفسي أرى أمي قبل الانغماس في شؤون الديوان وأعمال الحجة. إن الرعية أمانة في عنقك. قد كان والدك رحمه الله يتخولهم برعايته كما يتخول الوالد ابنه. رحم الله أبا جعفر، من منا يقوى على ما كان يقوى عليه. وفقك الله للسير على خطاه وجعلك خير خلف من خير سلف. رحم الله أخاك الأمين وغفر لك. الحمد لله على ما قضى وحكم. لا أدري لما تشغل بالك بما لا يجر عليك إلا الضيق والحزن. أنت تقولين هذا يا فوز إذ أنك لم تفني عمرك في خدمة السلطان وأبنائه، ثم ترين ثمرة ذلك تذهب إلى أناس لم يكونوا إلا خدما وصناعا بين أيدينا. لا تبالغ يا أبا الجحجاح، واغفر لي قولي هذا. إنك تحمل الأمور فوق ما لا تطيق. وكيف ذلك يا فوز؟ ما يعذبك وينغص عليك أيامك هو إحساسك بالخذلان ونكران الجميل، أي أنك تحتكم بعلاقتك مع السلطان للعواطف والمشاعر، بينما السلطان لا يحتكم بعلاقته مع الآخرين للعواطف والمشاعر، بل يحتكم للمصالح ويقرب من يخدمه. ويبدو أنك لم تعد تخدم ما يريدون، لذلك يهمشونك ويبعدونك عن المناصب الحساسة. وإن أردت رأيي هذا أفضل لك، غادرهم قبل أن يطردوك. قد تكونين على حق يا فوز، قد تكونين على حق. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله والحمد لله. كيف تجدين نفسك اليوم يا عباسة؟ الحمد لله، أنا بخير ما دمت أنت بخير. وكيف حال هذا الفتى الشيباني؟ كما تراه إنه بخير والحمد لله. الحمد لله. لم تقل لي ماذا ستسميه؟ صالح، اسمه صالح، لعله يكون جديرا بهذا الاسم. صالح، نعم ما اخترت يا أبا صالح.
ألا يكفي أن أمير المؤمنين سمح لهم أن ينشروا المعتقدات الفاسدة والآراء الشاذة؟ غريب أمر هؤلاء القوم، لا يعرفون من الدين إلا القشور، وحين يتصدى إخوتهم للزنادقة والملحدين ويبينون للناس ما غاب عنهم من أمور الدين، لا تجد منهم إلا اعتراضا على مجاهرتنا بالحق. أليس هذا بالشيء العجيب؟ وأي غرابة في ذلك يا أبا عبد الرحمن؟ قوم عطلوا العقل في أمور الدين أيعملونه في أمور الدنيا؟ لعلك على حق يا ابن الأشرف. ولا تبخسوا الناس أشياءهم. إن الذين تتحدثون عنهم هم علماء الأمة وشيوخها، وهم لا يعطلون عقولهم كما تزعمون، وإنما يقدمون النص والنقل على الرأي والعقل. أترى في النص والنقل عقلا يفهم ولسانا يشرح يا ابن أكثم؟ إنا لم نضع على الكلام شرطا ولا على اللسان قيدا، فمن نطق بالحق حمدناه، ومن جهل ذلك أوقفناه، ومن جهل الأمرين معا حكمنا فيه بما يجب. لقد طفح الكيل يا أبا العباس. لم أعد أحتمل تسلط هؤلاء العلوج على دواوين الخلافة أكثر من ذلك. لا يا أبا الجحجاح، ليس هكذا تساس الأمور يا شفيع. أي عمل ينتظرك إن تركت خدمة أمير المؤمنين؟ أن أبقى بلا عمل خير لي من عمل يقطف ثماره سواي ممن لا يستحقون. ألا ترى كيف يتدخلون في كل صغيرة وكبيرة، ويولون المناصب الرفيعة في الدولة لأبناء جلدتهم دما ونسبا، أو لمن على مذهبهم؟ وماذا أقول أنا إذن؟ ها أنا ذا جالس في دار ذلة وامتهان، ولولا أن المأمون شملني بعفوه لكنت قابعا خلف جدران السجون. لا حول ولا قوة إلا بالله. من كان يظن أن الأمور ستصل بنا إلى هذا الحد. الأيام دول بين الناس، يوم لك ويوم عليك. رحم الله الرشيد وابنه الأمين، رحم الله تلك الأيام تولت وتولى معها العز والكرم. ما علينا إلا الصبر يا أبا الجحجاح، فلعل الله يمن علينا بالخلاص. أسأل الله ذلك، وأرجو منه أن لا يخيب ظني، فأنا أرى الأمور من سيء إلى أسوأ. كلمة طيبة في حق أخيك الإيادي عند أمير المؤمنين لن تضرك كثيرا، لا سيما أن أخاك الإيادي يدين بما دان به أمير المؤمنين. ما أراكم إلا ملأتم بلاط أمير المؤمنين واستأثرتم به دون الناس جميعا. فإن كان ذلك حادثا بي أو دوني فسيف معك لا يعجبك خير من سيف عليك. أنا وعدتك وسأفي لك بوعدي، ولن تجد نفسك إلا ماثلا أمام أمير المؤمنين. أنا أعرف أنك ستنال إعجابه، وخاصة أنك رجل مفوه ذكي القلب لا تنقصك الفتنة. شكرا لك على ثقتك بي يا ابن أكثم، ولن أنسى لك ذلك ما حييت.
ما شاء. سيدي سيدي، أسامة بكري. وعن الحسن بن زيد بن حسن قال: حدثني أبي عن أبيه عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم فأقبل أبو بكر وعمر بن الخطاب رضي الله عنهما فقال: يا علي، هذان سيدا كهول أهل الجنة وشبابها بعد النبيين والمرسلين. لو تدري كم أنا سعيد برؤيتك مرة أخرى يا أسامة. قد حسبت بعد اختفائك أنك في سجن هارون أو بين الشهداء من إخوتنا على يدي هذا الظالم. كان لو حدث ذلك أسهل بكثير مما جرى لي يا أبا عبد الرحمن، أسهل بكثير. لقد قضيت السنين الماضية مشردا في البلاد بعد أن ألقى جند هارون القبض على إخوتنا وحاولوا القبض عليك. الحمد لله خلصك الله من براثنهم. وأين كنت طيلة هذه الفترة؟ في أرض الله الواسعة. ألم يقل سبحانه وتعالى: يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. لقد خرجت من هذا البلد الظالم أهله. فما الذي منعك من العودة إلى بغداد بعد أن قتل الأمين واستتب الأمر لأمير المؤمنين المأمون حفظه الله؟ الحق يا شيخي أني حسبت أن المأمون سيسير على خطى أبيه وأخيه، ولقد زادت ظنوني عندما سمعت أنه لزم مروى في خراسان ولم يقدم إليها. غفر الله لك يا أسامة. ألم تكن تدري أن أمير المؤمنين المأمون رجل لا ينخدع بفتاوى الفقهاء ولا هذيان أهل الحديث؟ الحق أني لم أعرف ذلك إلا بعد عودته هذه السنة إلى بغداد وسماحه لإخوتنا بالجهر بعقيدتنا، فأرسل إلي أحد الأخوة أن أقدم بغداد فإن الأمور فيها على ما نحب، والحمد لله أنني رأيتها كما نشتهي، وأول شيء فعلته البحث عنك. حمد لله، حمد لله أن جمعنا مرة أخرى يا أسامة. بغداد لم تعد بلدا ظالما أهله، بغداد عادت إليها أنوار اليقين، وهم إخوتك يصدحون في جنباتها دون أن يجرؤ أحد على التعرض لهم. الحمد لله الذي من علينا بذلك. الحمد لله، الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. أين كنت يا محمد؟ كان هناك ما يشغلني يا ابني. هيا بنا. كل الأدلة تقطع بأن القرآن مخلوق، وكل الأدلة تقطع استحالة رؤية الله يوم القيامة، ومن يقول غير ذلك فهو كافر، كافر كفر اعتقاد. أسمعت يا أبا عبد الله؟ كبرت كلمة تخرج من أفواههم، هؤلاء قوم يقولون على الله ما لا يعلمون. إن كان المأمون يدين بما ندين به فيجدر به أن يمنع علماء العوام الذين يسمون أنفسهم ظلما بأهل السنة والجماعة، أن يمنعهم من إفساد العقول. يجب أن يحاصرهم ويمنعهم من بث السموم بين الناس. أنت تتعجل الأمور يا ابن أبي دؤاد، إن الأمر ليس بهذه السهولة، ولا تحسب أنني غافل عن أفعالهم. وإلى أين وصلت يا ثمامة؟ الأمر ما أقوله لك الآن. المأمون لا يريد إثارة العوام عليه في هذا الوقت على الأقل. أنت تعرف كل ذلك فلا داعي للشرح. الحرب تحتاج أحيانا إلى هدنة. لا أدري يا ابن الأشرس، إن في قلبك غيظا يجعلك تغفل عن رؤية الأمور بشكل صحيح. إن إخواننا الآن يتفشون في جسد الأمة ويمسكون بجميع مفاصلها،
وإلى أن يتم لنا التمكين. عندها فقط سنرد على هؤلاء العوام ظلمهم. إن الأمر بحاجة إلى الكثير من التأني يا ابن أبي دؤاد، وإلا خسرنا صبر كل هذه السنوات. إنما أقول ذلك غيرة على ديني واعتقادي كما تعلم. أعرف، وأعرف أيضا أن أي خطأ سندفع نحن ثمنه. الصبر، الصبر يا ابن أبي دؤاد. أضحت بغداد مكانا لا يطاق. صرنا نرى الجهمية والمعتزلة بيننا في كل مكان، في المسجد والسوق والأزقة. يوشكون أن يدخلوا علينا بيوتنا ولا نجرؤ على أن نمنعهم، فقد أحاطهم المأمون بعنايته. غفر الله لأمير المؤمنين، لولا أنه سمح لهم بنشر بدعهم بيننا لما كان لنا أن نراهم، فقد كانوا في عهد الرشيد والأمين رحمهما الله لا يجرؤون على إظهار بدعهم، فلا حول ولا قوة إلا بالله. ألا يجدر بنا أن نواجههم يا إمام؟ لا يا أبا بكر، إن فعلنا فقد أهديناهم ما ينتظرون وما يترقبون. ولكن كثرة من العوام يستمعون إليهم، فهل نظل هكذا مكتوفي الأيدي؟ ولا ذلك يا فوران، يجب علينا ألا نخالطهم أو نجالسهم، وفي الوقت نفسه يجب ألا نترك طريقا لتعليم الناس العقيدة الصحيحة إلا سلكناه. ولكنهم هم من يتعرضون لنا يا إمام. تحاشوهم ما استطعتم. وددت لو أن أمي رحمها الله رأت حفيدها صالح. رحمها الله، قد تركت خير رجل وخير زوج وخير أب. وكان أشد رغبتها أن ترى أحفادها، ولكن الحمد لله قدر الله وما شاء فعل. كم كانت تطلب مني ذلك، ولكنني لم أجبها إلى ما أرادت. ما الذي منعك من أن تحقق رغبتها؟ العلم. العلم يا أم صالح أخذني حتى من نفسي، فقد ضربت الآفاق ولم أترك شيخا إلا ورحلت إليه. فأي زوج كانت لترضى برفقة زوج مثلي؟ حسنا فعلت. تعرف لو أنك طلبتني للزواج وأنت في حالك تلك لما كنت أرضى بك زوجا حتى تنفض راحتيك من الترحال. فكيف لي أن أصبر على فراق زوج في مثل دينك وخلقك؟ أكرمني الله بك يا زوجي، ورحم الله أمي، كنت أقول لها ذلك ولا تقتنع. حدثني عن أمك يا أبا عبد الله، كيف كان حالها معك؟ كيف ربتك؟ أريد أن أعرف من هي التي أنجبت رجلا كأحمد بن حنبل. وأنا ابن 10 سنين كانت أمي رحمها الله توقظني قبل الفجر بقليل لأستعد للصلاة، ثم تذهب بي إلى المسجد في ظلمة الطريق غير آبهة بحر الصيف أو برد الشتاء، تنتظرني خارجا ثم تعود بي إلى البيت. على أمي، وددت لو أن الله مد بعمرها لترانا وصالحا. أمي كانت أجمل الأمهات قلبا وأحن الأمهات. رحمها الله، رحمها الله. وددت لو أني رأيتها وتعلمت منها. لو رأيتها يا عباسة لأحببتها. ومن يجرؤ على أن يقف في وجه المعتزلة يا أبا نصر؟ ومن خلفهم أمير المؤمنين ينصرهم ويبسط لهم الطريق. غفر الله لك يا أبا زكريا، نحن من يقف لهم ونحن من يتصدى لبدعهم وضلالاتهم. المسلمون الآن أنظارهم
نحو العلماء مشدودة، ينتظرون منهم هبة في وجه الباطل الذي عمل في جسد الأمة بعد أن نخر عظامها. كان الله في عون العلماء يا ابن هانئ. يقفون في وجه أهل الفسق والضلال فيدخلون سجالا لا منج منه مع المأمون، فتقع الفتنة بين الرعية والراعي. هدى الله الخليفة المأمون، لم يسعه ما وسع أخاه وأباه من قبل، ما إن قطع رأس أخيه حتى شمر ساعديه ومد لأهل البدع والضلال يديه. يا أبا نصر، يجب أن تحذر، فالعيون عليك لا فجعنا الله بك. فجيعتنا في ديننا وسنة نبينا يا أبا زكريا حين يصبحان مرمى لأهل البدع والضلالة. فداهما أبي وأمي وكل آل نصر الخزاعي، لذا لا بد من الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. وذكر أن سارقا رفع إلى أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه فأمر بقطع يده، فقال السارق: مهلا يا أمير المؤمنين، والله ما سرقت إلا بقدر الله. وهذا جواب صحيح. فقال عمر: ونحن لا نقطع يدك إلا بقدر الله. فغلبه عمر رضي الله عنه، فالسارق سرق بقدر الله لكن لم يسرق بشرع الله. فتبين أن الاحتجاج بالقدر على المعاصي باطل، والاحتجاج على فوات المطلوب باطل أيضا. اقرأوا القرآن الكريم جيدا، افهموا مقاصد آياته، افهموا مرامي جمله وكلماته، حتى تتبينوا صدق قولنا في خلق القرآن. وكلامنا هذا أيها الإخوة مؤيد من القرآن ذاته ومن سنة النبي نفسها، فنحن لا نأتي بالكلام من عند أنفسنا كما يفعل أهل الضلال والبدع، ولا نأتي بالكلام جزافا كمن فقد عقله. وكذلك قولنا في القدر، واعتقادنا في أن أفعال الناس لم يخلقها الله، بل هي من خلق الإنسان نفسه. وهذه الاعتقادات هي اعتقادات حق دل عليها العقل السليم، وأيدناها بالذكر الحكيم. فلا يغرنكم حديث الجهلة ومزاعم الفسقة. ماذا تفعلون هنا؟ بالحقيقة يا إمام يا شيخنا، ما وقوفكم هناك؟ ألم أنهكم أن تقتربوا من هؤلاء القوم؟ كان وقوفنا عرضا يا شيخ. عرضا؟ بل مرضا. يا شيخنا سامحنا. أعرض عليك أن تتولى الوزارة لأمير المؤمنين يا أبا معن، فليس هناك أفضل ولا أعقل منك لهكذا منصب. أشكر لأمير المؤمنين ثقته وحسن رأيه بخادمه ثمامة بن الأشرس، ولكن إن رأى أمير المؤمنين أن يعفيني من ذلك. لما يا أبا معن؟ أيرفض أحد وزارة أمير المؤمنين؟ إن الأمراء يتسابقون على منصب كهذا، فلما الرفض إذن؟ إن رأى أمير المؤمنين أن يعفيني من ذلك شرحت له أسبابي وبينت له حجتي. إني أسمعك يا أبا معن. ذلك أني رأيت أن كل من تولى الوزارة يا مولاي أفضت به إلى الهلاك. إلى الهلاك؟ كيف؟
العاقل من اتعظ بغيره يا أمير المؤمنين، والأحمق من اتعظ بنفسه. ذلك أني رأيت نهاية وزراء أبيك وأخيك رحمهم الله. يا أمير المؤمنين، إني أفضل أن أعيش على وجه الأرض خادما من أن أسكن باطنها ملكا. حدثنا أبو عامر عبد الملك بن عمرو حدثنا خارجة بن زيد بن عبد الله الأنصاري عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلى الله عليه وسلم: اللهم أعز الإسلام بأحب هذين الرجلين إليك، بأبي جهل أو بعمر بن الخطاب. قال: فكان أحبهما إليه عمر بن الخطاب. حقا فعلت ذلك يا أبا عبد الرحمن؟ أجل، أم تظن أني سأترك أحد أبنائنا يعاني الفاقة والعوز وأنا أستطيع نفعه؟ إن إعانتك ومواساتك فرض علي. وماذا ترى أن أقابل أمير المؤمنين؟ في أي وقت تشاء، فقط قل للحاجب إنك من قبلي وسترى الحفاوة التي سيلقاك بها. جزاك الله خيرا يا شيخنا، جزاك الله خيرا. واحرص إن عرض عليك أمير المؤمنين عملا أن يكون عملا قريبا منه. نريد أن يكون كل من حوله من أبنائنا. لا نريد لأذنه أن تسمع من غيرنا، كما لا نريد لأذن غيرنا أن تسمع منه. فهمت ذلك. أمير المؤمنين حفظه الله، وإن كان يقف إلى صفنا، إلا أن قلوب السلاطين كسماء الخريف، لا يعرف متى تتلبد بالغيوم. سيرى أمير المؤمنين ما يرضيه وما يرضيك يا شيخ. كيف حالك يا حنبل؟ بخير يا عم. يا عم حنبل، قل يا إمام. بارك الله فيك وبورك لك به. أعلم أني مقصر في حقك، ومع ذلك جئتك بحنبل أريده أن يطلب العلم على يديك، وهو راغب في ذلك أيضا. أهلا بابن عمي حنبل. يجب أن أرد بعض جميلك، فلن أنسى فضلك علي، وأدعو الله أن يكون ذخرا لك في الأولى والآخرة. بارك الله فيك يا إمام. كم تعبت يا أحمد في هذه السبيل، سبيل العلم، حتى من الله عليك بما تريد وما أرادت لك أمك رحمها الله. رحمه الله. ويبدو أن ابن عمك حنبل يقتفي أثرك ويتخذ منك مثلا وقدوة. قدوتنا جميعا في هذا العلم والفقه محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. رأيت في ابن عمك ولعا بالعلم، فقلت في نفسي ما دامت هذه رغبته وشيخ بغداد ابن عمه فقد كفينا المؤونة. على الرحب والسعة بآل حنبل جميعا. ولكن أخبرني يا عم، هل أتم حنبل حفظ القرآن الكريم؟ في الحقيقة لم ينتهي بعد حنبل من حفظ القرآن، لكنه يوشك على ذلك. أحسب أنه حفظ 20 جزءا منه، بل 22. ودقيق أيضا. بارك الله فيك يا حنبل. اسمع يا أخي، حفظ القرآن الكريم مقدم على حفظ الحديث الشريف، فمتى انتهيت من حفظ القرآن الكريم فاحمل قراطيسك واحضر إلى داري، فأنا في انتظارك. أفهمت؟ أجل. بارك الله فيك. من هذا الرجل؟ إنه البهلول أعزك الله. أريد أن أكلمه. لا تفعل ذلك يا مولاي. لما؟ لأنه بهلول. وما الضير في ذلك يا ابن أكثم؟
مولاي، أنت تعرف شطحات البهلول. لأنني أعرفها أريد أن أكلمه. اتبعني. السلام عليكم. وعليكم السلام. ألك اسم سوى بهلول؟ وما يفيدك ذلك؟ الحق فيما تقول. إن الأسماء لا تفيد بقدر ما يفيد المسمى. إذن فلما تسأل عن اسمي؟ دعك مما لا يفيد. كم لك من السنين؟ ليس لي من السنين شيء، كلها لله. أمير المؤمنين يقصد كم سنك؟ سني عظم. فابن كم أنت؟ ابن 2، أم وأب. كم أتى عليك؟ لو أتى علي شيء لقتلني. فكيف إذن نقول يا بهلول؟ قولوا كم مضى من عمرك وأنا أجيب قد مضى الكثير ولم يبقى إلا القليل. ألم أخبرك يا مولاي ألا فائدة من الحديث مع البهلول؟ كيف ترى أمير المؤمنين المأمون في عينيك يا بهلول؟ أتظن أن هذا المأمون ينبل في عيني وقد قتل أخاه؟ أتظن أن هذا المأمون ينبل في عيني وقد قتل أخاه؟ ما هذا البلاء الذي نزل على المسلمين؟ ماذا يريد هؤلاء القوم من الخوض في أحاديث لم يخض فيها الرسول صلى الله عليه وسلم ولا حتى صحابته؟ أيعقل أن تتحول رسالة المسلمين من نشر الإسلام شرقا وغربا إلى نشر البدع والضلالات بينهم؟ ماذا يفيد الإسلام من كل تلك المقولات الباطلة والفلسفات الفارغة؟ إنما يجنيه المسلمون على دينهم أشد ضراوة عليه من صنع أعدائه به. لا حول ولا قوة إلا بالله. وقانا الله شر الفتن. ألم تنم بعد يا أحمد؟ نمت قليلا أول الليل. أنت ترهق نفسك، إن لبدنك عليك حقا. وبدني قد نال من الراحة ما يكفيه يا أم صالح. ما دام الله قد من علي بالصحة والعافية فلا أقل من أقوم بحقهما. هيا دعك من الإشفاق علي وتوضئي لصلاة الليل، فقد شرف الليل على الانقضاء.
رحم الله أخاك الأمين وغفر لك. أتظن أن هذا المأمون ينبل في عينيه وقد قتل أخاه؟ أي شرف يضاهي شرف لقائك أمير المؤمنين يا ابن أبي دؤاد. أرجو أن لا تخونني بديهتي في حضرة أمير المؤمنين، فإن هذا اللقاء مصيري بالنسبة لي، فإما فوق الثرى وإما فوق الثريا. يا ابن أبي دؤاد لا تقلق، ستحظى بشرف لقاء أمير المؤمنين وأعجابه بك. أتعلم لماذا؟ لأنك سيد منذ ولدتك أمك. إني أتحرك شوقا للقاء أمير المؤمنين المأمون، الرجل الذي لم نرى إلا في عهده الأمن والطمأنينة، وإنه ولا أزكيه على الله رجل قل في الخلفاء مثله. هيا بنا، لقد تأخرنا يا رجل. وسؤر الكلب يختلف حكمه عن سؤر الهر، ففي ولوغ الكلب في الإناء روي عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلى الله عليه وسلم: إذا ولغ الكلب في إناء غسل 7 مرات أولها بالتراب. أما سؤر الهر فلا بأس به، فقد قال النبي عن الهرة ليست بنجس، إنها من الطوافين عليكم والطوافات. خادمك أحمد بن أبي دؤاد الإيادي يا أمير المؤمنين. قد أفاض قاضينا يحيى بن أكثم في الثناء عليك. أخبرني ابن أكثم أنك درست الفقه وتمرست في صناعة الكلام، فعلى يد من طلبت الفقه؟ بدأت في طلب الفقه يا مولاي على يد الإمام هياج بن العلاء السلمي صاحب واصل بن عطاء. نعم المعلم هو، رحمه الله ورحم الله واصل بن عطاء شيخ المتكلمين. أدامك الله يا مولاي مدافعا عن أهل الحق والعقل، وأني لأشكر الله عز وجل الذي حباني شرف اللقاء بك والمثول بين يديك، فقد عقدت عليك الآمال بعد أن وفقك الله وحباني بأن أكون خادما من خدمك. بارك الله فيك أيها الإيادي، يعجبني منك طيب الحديث ودقة اللفظ وعمق المعنى. دعني أسألك عن رأيك في الجدل الدائر في أوساط فقهاء بغداد وعلمائها. مولاي المأمون يعلم أنني والحمد لله بعيد عما يغضب الله من أن ينسب التجسيم إليه، ومما يدعيه بعضهم من جواز رؤية الله في الآخرة أعاذنا الله من ذلك، كما إنني أستغفر الله من قولهم في القرآن الكريم إذ يقولون إنه ليس مخلوقا، فيضعونه بذلك موضعا لا يليق إلا بالله عز وجل. لك من القربى منا فوق ما تريد يا ابن أبي دواد. بارك الله في أحمد بن نصر الخزاعي، نعم الرجل هو، يصدع بالحق أينما حل ولا تأخذه في الله لومة. ما وجدت رجلا أحنق على المعتزلة منه، ولولا أننا نتخوله بالنصح والموعظة لخشيت أن يعمل سيفه فيه. السيف مرحلة الفصل يا ابن معين، لينتبه الخزاعي إلى نفسه، فربما جر عمله ذاك
فتنة على المسلمين أكبر من فتنة المعتزلة أنفسهم. إنه رجل يعز مثيله يا ابن حنبل. نحن نريد أمثاله، فإن أهل الباطل لا يردعهم إلا سيف كسيف هذا الرجل. رجل سمع من ابن عيينة ومالك بن أنس وحماد بن زيد، ومع ذلك يرفض أن يتصدر حلقات الدرس. لماذا يا ابن معين؟ التواضع. كلما سألته لماذا لا يتصدر حلقات الدرس وهو ما هو عليه من العلم أجابني: لست أهلا لذلك. لا التواضع من صفات الأنبياء والصالحين، لا أزكيه على الله. يتواضع على الرغم من علمه وإمامته في الحديث، وقد ابتليت الأمة بآفة الفتوى بدون فقه، والحديث بدون علم، وصدارة المجالس بلا رأي. ترى الواحد منهم وكأنه أبو حنيفة أو مالك بن أنس أو الشافعي، فيا للعجب ويا للمفارقة. الحق أنه يثني عليك كثيرا يا ابن حنبل. يبدو أنه حضر مجالسك في المسجد الجامع، فأعجبه ما سمعه ورآه في حلقات درسك. جزاه الله خيرا على حسن ظنه ورفع له قدره.